اللحظة اللي انت فيها دلوقتي ممكن تكون مكتوبة من آلة. كم مرة كنت بتتكلم مع حد على حاجة، فتحت تليفونك لقيت إعلان عليها؟ طيب كم مرة كنت بتفكر في حاجة، فتحت تليفونك لقيت إعلان على نفس الحاجة اللي بتفكر فيها؟ تفتكر ده صدفة؟ ما أعتقدش. الروبوت ده دلوقتي بيقدم لك قهوة وبيخدمك، بس بيجهز نفسه ياخد مكانك لأنه عارف عنك أكتر بكتير ما أنت عارف على نفسك، واخد القرار مكانك من زمان، بس يفهمك بالراحة إن أنت صاحب قرارك. إحنا نقطة في عالم الصفر والواحد، نقطة في عالم البيانات. أهلا بيك في عالم الذكاء الاصطناعي. أنا مش جاي أخوفك، بس جاي أخليك تفكر فيها بشكل مختلف. قليل جدا اللي بيفكر بالطريقة دي. طبعا أنت كل يوم بتدوخ من كتر التفكير، إعلانات، منتجات، حاجات بتتعرض عليك، حاجات أنت بتحط فيها أنت مش فاهم، بس بتفكر هل أنت فعلا صاحب القرار ولا القرار بيتفرض عليك؟ ده السؤال. الذكاء الاصطناعي مش حاجة بدأت النهاردة، حاجة بدأت من أكتر من 70 سنة. في أواخر الأربعينات عالم رياضيات اسمه ألان تورينج سأل سؤال بسيط، وهنا بدأت كل الحكاية. هل الآلة تقدر تفكر؟ أو إمتى نقول إن الآلة بدأت تفكر؟ تورينج كتب ورقة علمية سماها Computing Machinery and Intelligence. طرح فيها اختبار: لو الآلة قدرت ترد عليك وتفهمك وتقنعك إنها إنسان، يبقى تقدر تفكر. بس وقتها الناس بدأت تضحك عليه. مين يصدق إن الكمبيوتر ممكن يكتب أو يقرأ، أو آلة ممكن تقرأ أو تكتب، أو من غير مشاعر تقدر تفكر؟ وفي الستينات ظهرت محاولة بسيطة، برنامج اسمه إليزا، كان بيقلد الدكتور النفسي، كان بيسألك أسئلة بسيطة زي قول لي كمان حاسس بإيه. ومن هنا بدأ الحلم يكبر. بعد فشل كتير ومحاولات كتير وإحباطات كتير، العالم فضل يشتغل على الذكاء الاصطناعي سنين. بس الطفرة الحقيقية بدأت بعد 2010 لما ظهر التعلم العميق أو الديب ليرنينج، وده أول مصطلح هنعرفه معانا في الذكاء الاصطناعي. الديب ليرنينج، التقنيات دي خلت الآلة مش بس ترد، خلتها تحلل، تتعمق أكتر، وتفكر أحيانا أفضل من أذكى إنسان على وش الأرض. وفجأة طلع جيل جديد من البرامج، جيل يقدر يكتب مقالات، يرسم لوحات، يولد صور، فيديوهات، أصوات، يقدر يعمل كل حاجة مرة واحدة بطفرة بتتطور كل يوم. انا مش بني ادم. احمد حنفي عملني بالذكاء الاصطناعي ومش عارف انا هنا ليه. رجعني. يعني ممكن شخص وهمي زي ده يطلع يقول لك أحمد حنفي هو اللي عملني، وأنا فعلا اللي عملته. بس ده مش مجرد تطور تكنولوجي، ده بيدل إن الآلة بدأت تبدع وتتطور في كل شيء. خلي بالك أنت مش لوحدك، ده تطور مرعب. ومش بس شخصية وهمية، تقدر تعمل نسخة من نفسك، تقول لها حاجات تقولها، توديها أماكن تمشي فيها، تخليها تعمل كل حاجة زي ما هنشوف كده. معاكم احمد حنفي، وسوا هنعرف حاجات كتير عن الذكاء الاصطناعي بشكل بسيط وبدون تعقيد. وشعارنا دايما وايه كمان؟ الذكاء الاصطناعي بقى حوالينا في كل حاجة، في كل تفصيلة، في كل حاجة بتتعامل معاها، في تليفونك، في التلفزيون تتفرج عليه، في كل حاجة حواليك. حتى لو انت قافل تليفونك، التليفون اللي جنبك بيراقبك. كل حاجة، كل تفصيلة. وعلى فكرة ده مش مجرد تطور تكنولوجي، دي حاجة بتحلل شخصيتك عشان تفرض سيطرتها عليك، أو هي فعلا فرضت سيطرتها من زمان. تخيل حاجة آلة بتعرف انت بتقفل تليفونك امتى، بتحب تتكلم مع مين، ايه ذوقك، بتحب تاكل ايه، عارفة عنك كل حاجة حرفيا. لا وكمان عندها نسخة منك بالظبط. الآلة دي ممكن تعمل ايه؟ انا مش بقولك الكلام ده عشان تخاف، انا بقولك عشان تبقى فاهم اللي بيحصل حواليك وتبقى جاهز. جاهز ازاي بقى؟ دي بتاعتك انت. الانسان طور حاجات كتير قوي في تاريخه ومعرفش يسيطر عليها، او سيطر عليها لما اتأذى منها جامد. طوروا القنبلة النووية والقنبلة الذرية، بس لما اتأذوا منها جامد عملوا حظر على معظم الدول تمتلكها غير القوى العظمى بحجة السيطرة عليها. بس في الذكاء الاصطناعي صعب السيطرة عليه، لأنه أولا بيتعلم بنفسه، بيطور بنفسه حاليا. ثانيا في حالة القنبلة النووية والقنبلة الذرية كان السيطرة عليها كان إن هو سلاح، لكن في الذكاء الاصطناعي محدش هيقدر يوقف التطوير فيه. ليه؟ لأن أنا لو وقفت التطوير فيه غيري هيسبقني.
تخيل أمريكا وقفت التطوير بحجة إن هو هيسيطر أو بحجة إن هو هيتعلم لوحده ويبقى بره السيطرة. الصين هتسبقهم والعكس تماما. فاستحالة يتوقف التطوير فيه، والتطوير فيه بقى مرعب، بقى مرعب جدا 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 وبأشكال مختلفة. نظريا الذكاء الاصطناعي ممكن يكون أداة نبني بيها حاجة عظيمة، بس حاليا هو وصل لمرحلة اللا عودة. فخلاص احنا مضطرين نمشي مع التيار، بس خلينا جاهزين. خلينا نتعلم كل ادوات الذكاء الاصطناعي، نفهمها، نفهم بيشتغل ازاي، نفهم المصطلحات، نفهم التعامل معاه ازاي. وده اللي هنعمله هنا مع بعض ان شاء الله. ودي كانت مجرد اول خطوة في تعلمك للذكاء الاصطناعي، انك تعرف عنه وتعرف ايه اللي جاي. اللي جاي هنبدأ نتعلم سوا عن الذكاء الاصطناعي بشكل بسيط سهل، اي حد يقدر يتعلمه بدون تعقيد. وبالمناسبة الذكاء الاصطناعي لازم كله يفهم فيه، لأن هو مش مجرد ثورة تكنولوجية زي الثورة الصناعية اللي عدت على العالم كله ونقلته نقلة جديدة. هو عالم تاني مختلف. يعني الطفل الصغير، الراجل الكبير، الأب، الأم، الجدة، كله لازم يتعلم ذكاء اصطناعي. فلازم اللي يتعامل معاهم لازم يبقى اللغة بتاعته سهلة وبسيطة. يحكي حكاية، يقول قصة، يفهمهم اللي بيحصل إيه، يقول لهم المصطلحات بشكل سهل وبسيط. وده اللي هنعمله سوا. سلام.